كم ساعة راح افتح بث بعد شوية، بس فتحت هسه صورت للتيك توك، صورت للانستغرام، وهسه بقالي وقت افتح لكم بث قبل ما اروح انام. ما حد صاحني، سمعتي مو صح؟ ما حد صاحني. اي ماما، اي ما حد صاحني، قولي ما حد لا ضحكوا علي يمكن. هسه قدرت افتح لكم بث. I'm sorry، مشتاقة لكم. هو اخيرا، اي والله اخيرا صار شقد ما فاتحة بث تقريبا اكثر من شهرين، 3 4 5 صاحني. 27. سويت لكم فيديو للتيك توك، بس اريد شوي وانا هيك اترجم لكم يعني الكلمات وانزل ليش تتبعن علي؟ ستيلا قاعدة يمي مو هيك. المهم مشتاقة لكم، اخباركم احوالكم. قبل شوي تذكرتك قلت زوي مختفية. اي والله طلع بزونة. صار الحركة مال بزونة. هلا زوي، شلونك؟ تمام؟ وانتو ايش عجب بعدكم قاعدين؟ منو بايسك من بي تي اس وبلاك بينك. بلاك بينك حاليا جيسو، وبي تي اس جونكوك وجيمين. ليش تسمعوا لي هيك؟ زوي سلمينا على ستيلا، يسلمون عليك. الله يسلمكم. هاي روز. منو روز؟ اسمي زوي. او زوزو تقدرون تصحولي، او زعبولة همينة عادي. يما انا قصدك فانيقة اليوم حقول. اكيد بزونة. لك فديت لي يفتح بث والله مشتاقيني والله. هاني هم صار فترة كلش طويلة احكي فرنسي. شنو احكي وياي فرنسي حتى اجاوبك. فهمتك. دقاج. زوي قولي لي ستيلا اني احبها، احبك. اني هم احبكم. ايش حلوة حبيبتي. اول مرة احضر لك بث، لان صار تقريبا من الصيفية 2020 شهر الثامن او السابع ما فاتحة بث. لا والله فتحت مرة بث براس السنة يمكن كانت فتحت قبل 5 دقائق وسديته، بدا اتذكر. انتوا متابعيني زين. شو وقت فتحت بث اخر مرة؟ منو بايسك من اكسو وش تتابعين انميات حاليا؟ دا انتظر الحلقات الجديدة مال اتاك، هجوم العمالقة. تابعت هاي شنو وين؟ فجر يونا، حاطة بس وحدة وبس. اتابع بعد انميات بس مو يعني اني مو هالقد ويا الانمي، احبها كلش بس يعني شلون اقول لكم مو بسهولة اتابع اي انمي يجي ببالي يعني نوم. وشنو كان السؤال الثاني؟ نسيت والله. زوج بيها ايديك. هاي على مود الفيديو مال تيك توك، بعدين راح تفهمون. فجيونا تكملته. اي يا الله يا الله، هيك اقتلهم لما يكملوا. يونا حبيبتي تجنن، وهاك حبيبي شعرك يجنن صدق. اوني-تشان مو كأنه هاي صار أغمق. اي عادي، لا هيك يصير. ليش ما متواجدة هواي على اليوتيوب؟ اولا وقت ماكو، افكار ماكو، نفس ماكو، كل شي ماكو. بايسك من اكس تشيل. هو اكس يتعوضون؟ لا والله ما يتعوضون. هاي الكلمة دائما بالي. حد قصير شعرك قصير I don't know. مكياجك يشبه الكوين لو شنو؟ لا حبيبتي، اولا الكوين ما يسوون هيك الايلاينر، ثانيا هو هذا مكياج اللوغلي.
ولا يمين ايه، لا اني يمين احبه من هجوم العمالقة. اوكي احبه بس ايوين سميث قلبي، بس ليش ما، لا اسفة اللي بعدهم يشوفون الانمي حرقت عليكم، صدق حرقت عليكم. والله اسفة ولا شيء، انا اصلا ما قلت شيء، كان مجرد كذب. خو ما احد بعد دا يشوف الانمي. كم لغة تتكلمين؟ أتكلم عربي فرنسي انجلش وشوية منا كلمات اسباني كوري مدري شنو. حبيبتي السالفة مو. أنا من حرقت عليها قبل ما أشوفها، فحرقت أنا همين عليكم حتى يعني يعني ويانا. يرين مات، لا اني بعدني اي عادي باعوا، اني انحرقت علي وكنت بعدني بالجزء الثاني، فعادي يعني كملوا ولا كأنه شي صار. تعرفين ستراي كيدز؟ او قلت طبعا صار ستراي كيدز من اول اغنية، من اول قبل ما يترسمون انا كنت تعرفهم وفانز الهم، وقلت 7 صار 4 سنوات فانز الهم. خليني اصعد معك قسط، والله اتمنى بس من احد يصعد وياي قسط راح يروح النت. بعدني السيزون الاول عادي اخذ راحتك ولا كأنه شي صار. اللون هذا كل جربه الا اني، هذا قصدك مال شعري، والله جربيه كلش حلو. فيك تحكي فرنسي بيان سور. تعرفي بلاك بينك؟ وي اي. شلون تسوي تمام وانتو شلونكم؟ ممكن تحكي أردني؟ أنا كنت عايشة بالأردن بس مو هالقد أتذكر لهجة الأردن، ما أدري. ليش ما تجاوبين كل التعليقات؟ شلون أجاوب كل التعليقات؟ هواي تعليقات. لساتني بالموسم الأول، الحلقة الأولى بعد سنة بكملة بسبب الدراسة. والله أنا هم قلت هيك، بس يا أختي حماس يعني، حتى الليل ما أنام إلا أكمل السيزون هيك واحد ورا الثاني. حماس. خبينا أكل. صار تقريبا سنة أو سنتين أسمع هالنهاية مال الجزء الثالث البارت الأول. الجزء أي إيش كان اسمها؟ بس اللي سامعها راح يعرفها. هي هيك. المهم الكلمات مالتها، اللحن تذكرني بالترنيمات مالتنا. قلبي. ليش الحلوات كلهن خارج العراق؟ اكو حلوات داخل العراق. سمعينا اغنية كورية بصوتك، حسيت هيجي سمعينا موال بصوتك. ساساغيا ساساغيا. لا مو مال ساساغيا، نو هي اي صحيح شو يعني. هي أرمي وايس هجوم، أنا مو أرمي يعني ما تقدر نقول أني أرمي، بس أحب BTS كلش بس مو أرمي يعني. سوي لك يونا
سوي لك يونا أحس راح اي بس يعني لون احمر، شعرها لونه احمر ولبس يحتاج هذا اللبس مال قديم زمان والله عندي. هل تفكرون فيما افكر؟ انتي اكسوال؟ صار 5 أو 4 سنوات تقريبا. مستحيل اريدهم يرجعون، انا بعودهم الليت. اللي ما سامع لهم سويت لايز يروح يسمع لهم الاكسو هسه، يروح يسمع لهم وينطيني ايه هسه اسمها سويت لايز سويت لايز. انا احفظ بس اللحن ما احفظ اغنية. اطلق من يفتح باب حبيبتي، انتي مثل مكياج الكو مليت مو مكياج الكوريات والله. راحت نص الحمام. اكره اكثر. مميتين على حبك. هالايام صايره حيل كيوت وقشره حبيبتي. اوكي راح اسمع اكثر. اي اسمعي لهم سويت لايز. كافي تلعبين بشعرك. ما اقدر اقول لكم ما اقدر. صحوا شعرك ازرق. دا افكر اصبغه وردي. كوكو. عفوا تدرين بيش ساعة بالعراق؟ يا ساعة ب 12 راح تصير بالوحدة، لو راح تصير بالثنتين مو؟ شو اسم الانمي اللي عم تحكي عليه؟ اتاك اون تايتان، هجوم العمالقة. اتاك اون تيتان. زو تعرفين توايس طبعا. شارب بيبي شارب بيبي. لا وتيتي I'm like تيتي. I'm like تيتي just like تيتي أحب كلش توايس. أشي هي فستاني الجميل اليوم اجاني واخيرا طال شهر طول. هاي المفروض كانت تتاخر اكثر من عنده بس يعني هذا الستايل قاعد تسوين هذا المالناتي يا ترند هذا شو ما شايفته. I need الزوري خلها راح اسوي من الصدق يتمسى عليها اسم زعبولة تشبهنا غزالة غزلوقي. هم لا ترى اهلي ما يشبهوني بالغزالة، خاف عبالكم زعبولة يعني غزالة لا عيني. شايفون منو؟ شايفين هاي البنية تضل هيجي تمشي منا وتحكي هواية؟ هاي اني ويا اهلي يعني. وفوقاها يشبهوني بالقرد ويقولون علي قردة وجاية من الغابات وكنت عايشة بالغابة وجيتهم حتى أعيش مثل الإنسان هيك يقولوا لي. دا أشكيلكم همي والله لا والله عيوني دمعت والله عيوني دمعت. يقولون علي قردة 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 قردة
وجاي من غابات. لا تشوفون عيوني والله دمعت تنمر. سوالف بعد الفان. والله يعني ما ادري شو احكي لكم، هاي حياتي. اهلي عبالهم انه اني قردة وجاي من الغابات واني مو منهم، عادي اصلا. احبك اني هم، مش قد انت كيوت يا قلبي حبيبتي. ايه يا ويلي كيوت. تعالوا شوفوا الاسئلة بالله الجديدة. توش تابعت هجوم العمالقة؟ لا وين صار سنوات، بس توني اخلص كل شي. تلعبين ببجي؟ لا ما العب ببجي. ايش قد وزنك وطولك؟ وزني 48 49 هيجي، وطولي بال162 وما يتغير، يعني ايش قد مدى ايش قد تمر سنوات هو هذا وزني ماكو ما يتغير. أنا مو بسهولة أسمن أبدا، بس بسهولة أضعف، يعني إذا ما كل شي اليوم كله رأسا أضعف. بعد ساعتين يصير عيد ميلادي، عندك نصيحة أو أي شي؟ أولا عيد ميلاد سعيد حبيبتي، وأكيد هسه صار عيد ميلادك مو يعني المهم يعني خليك إيجابية دائما بحياتك، لا تزعلين هواية، دائما خلي بوجهك الابتسامة، ولا تهتمين هواي الناس اللي تحكي عليك وتظلمك. بالنهاية انتي بقيمة ما انتي، ولا تتغيرين. يسوي على أغنية طوكيو صايرة ترند. عفيا هاي شكو دزولي الترندات كلهن هاي مال يابانيين، راح اسويهم وياها قبل ما امسح المكياج. دزولي. قولي أوني تشان. دقيقة. كم مسلسل كوري تابعة؟ والله الله لا يكذبني بالميت مسلسل والله. هاي غير عن الأفلام والمسلسلات الأمريكية. عمي حياتي كانت عبارة عن مسلسلات، حاليا حياتي عبارة عن دراسة. الله يرحم هذيك الأيام. حاليا يعني أصلا عادي. تتابع مسلسل تركي؟ لا ما ما أحب هواي.
روحوا الله يخليكم بليز روحوا شوفوا التيك توك مالتي. راح باكر حاليا نزلت فيديو، روح سووا له لايك وتعليق وشير ونشروا بكل مكان. ثانيا باكر راح اشوف فيديو تمثيلي كارثة بالتيك توك، همين روحوا شوفوا سووا له لايك وكل شي. اوكي شنو اغنيتك المفضلة بلاك بينك؟ Forever Young كلش احبها، وهمين حاليا اغنيتهم الجديدة شنو كانت؟ Love Sick Girl. كلش هذني يعني اغنيتين. بومبايا همين احبها. ستيل مو هيك ستيل، لا تنكتب ويا الألف وين بغرفتها. ايديك شبيهن مال التمثيل حاطة حمرا، لا تخافوا مو حمرا مجرد حمرا تلمسها. انت تشبهين لي من فرقتها. اكو واحد بقيته مو شبهتوني بيه، اكو واحد بقيته ما شبهتوني بيه. ماكو، اني اجاوبكم ماكو. كيبوب او انمي؟ كل صعب. احس عندك شواب، لا هو مو مجرد اني عندي شواب من فضلك. تشبهي ولا هواي يقولون. يلا اني حروح انام.